اوعدك لو اتفرجت على الفيديو ده للاخر وطبقت عليه بشكل كويس ان رسمك هيتحسن بشكل رهيب. فنانين ازيكم، كل سنة وانتم طيبين واتمنى يكون عيد سعيد عليكم. الفيديو ده كورس كامل لتعليم الرسم من اول اساسيات التخطيط واساسيات التظليل لحد رسم الملامح ورسم البورتريه بشكل صحيح. هنعرف ازاي نعمل الاوتلاين والتخطيط، هنعرف ازاي نظلل بشكل احترافي، هنعرف ازاي نظبط نسب وزوايا البورتريه. وما تنسوش تدعمونا بلايك للفيديو وتشتركوا في القناة وتسيبوا لنا رأيكم في كومنت وتبعتوا الدروس لأي حد بيحب الرسم. ويلا بينا نبدأ على طول. أول حاجة هنتدرب على رسم الخطوط المستقيمة بشكل أفقي وشكل رأسي وبزوايا مختلفة عشان نظبط الأعصاب، لأن الخطوط المستقيمة من أهم الحاجات اللي احنا بنستخدمها عشان نظبط الرسمة اللي احنا بنرسمها. فهنرسم كل التمارين بتاعت الخطوط وبعدها نكمل مع بعض. هنا هنبدأ نستخدم الخطوط. أول عنصر معانا في الرسم هو الخط. بعدها هنبدأ في المرحلة دي نستخدم الخطوط عشان نطلع بيها طبقات مختلفة، والطبقات المختلفة هتودينا إن احنا نعرف نطلع درجات مختلفة. فأول حاجة الخطوط، بعدها استخدمنا الخطوط نضيف بيها طبقات مختلفة عشان تكرار الطبقات يبدأ يدينا درجات أغمق، فنعرف نطلع تونات أو درجات مختلفة واحنا بنرسم، ودي هنستخدمها في التظليل. برضو بنستخدم الطبقات بزوايا مختلفة زي ما انتم شايفين، ممكن الخطوط تبقى عكس بعضها أو متقاطعة. طيب بعد ما خلصنا الخطوط نبدأ نعمل نفس التمارين بالظبط، ولكن على هيئة كيرفات عشان نظبط الأعصاب والمفاصل بتاعة الإيد تكون مرنة أكتر ولينة أكتر. فبنبدأ نرسم كيرفات بأشكال مختلفة بأحجام مختلفة في زوايا مختلفة. نفس الكيرفات دي هي اللي هتساعدنا بعد كده على تظبيط المقاسات والنسب لأي حاجة فيها كيرفات زي الرموش، الحواجب، العين. يعني التمارين دي أساسية عشان نبني بيها الأعصاب ونتعلم الحركات المختلفة اللي احنا بنستخدمها بعد كده واحنا بنرسم. وبرضه نستخدمها في اتجاهات مختلفة عشان الإيد تتعود ترسم كيرفات في اتجاهات مختلفة. هنا هنبدأ نرسم أشكال بيضاوية صغيرة، ولكن نبدأ نكبر حجم الشكل اللي احنا بنرسمه بالتدريج عشان نبدأ نفهم
العلاقة بين كل شكل والتاني من حيث النسب، امتى بنكبر وامتى بنصغر، وازاي نكبر او نصغر بالتدريج، وده هيدينا فكرة بسيطة عن المنظور. فزي ما انتم شايفين الحاجة الصغيرة نبدأ نكبرها بالتدريج، وده بيدينا إحساس بالعمق في الورقة. هنبدأ نرسم أشكال هندسية سواء الدايرة أو أشكال بيضاوية، ونكررها كتير قوي بأشكال وأحجام مختلفة، لأن نفس الأشكال دي هنستخدمها بعد كده واحنا بنبسط الحاجات اللي فيها تفاصيل أو الحاجات المعقدة. الناس اللي رسمة قبل كده عارفة إن احنا أي رسمة معقدة بنبسطها لأشكال هندسية، فنفس الأشكال الهندسية دي لازم نتدرب عليها في البداية عشان نعرف نرسمها، وبعدها نستخدمها في أسلوب التبسيط. هنا هنبدأ نستخدم الأشكال البسيطة اللي احنا اتدربنا عليها من شوية عشان نبدأ نكون بيها أشكال هندسية مركبة. يعني رسمنا هنا شكل بيضاوي واستخدمنا خطين مستقيمين، ورسمنا شكل بيضاوي تحت، فيبدأ يدينا شكل جديد وهو السلندر أو الشكل الأسطواني. فهنا بدأت تعمل أشكال مركبة من الأشكال البسيطة. فزي ما انتم شايفين كل رسمة بنبسطها لأشكال أو أجزاء بسيطة، فلو أنا عندي مشكلة في الأجزاء البسيطة مش هعرف أرسم الرسمة الصعبة. فاهمين قصدي؟ فمهم جدا إن احنا نتدرب على التمارين بتاعة الأشكال البسيطة، سواء الأشكال البيضاوية أو الدايرة أو الخطوط المستقيمة، عشان لما أجي أرسم بعد كده أعرف أظبط الرسمة بشكل كويس. هنا رسمنا خط مستقيم عشان نظبط السلندر، ورسمنا برضو من فوق شكل بيضاوي. هنرسم تحت شكل بيضاوي، ولكن هنبدأ نغير في الأبعاد، نخلي القاعدة بتاعة السلندر حجمها أصغر من الجزء اللي فوق. فبرضو نبدأ من الخطوة دي نجمع أو نرسم أشكال مختلفة، وده المطلوب، إن أنت يبقى عندك قدرة إن أنت تتخيل وترسم وتبسط أشكال مختلفة.
كده خلصنا تمارين التخطيط الأساسية، نبدأ في تمارين التظليل. وزي ما انتم شايفين أهم حاجة في تمارين التظليل إن أنا أعرف أطلع تونات أو درجات مختلفة من القلم الرصاص، أطلع درجات غامقة ودرجات متوسطة ودرجات فاتحة بدون فواصل صريحة، زي ما انتم شايفين من غير ما يكون فيه فاصل صريح. فكل التمارين اللي هنعملها في المرحلة دي ان احنا بنحاول نطلع تونات مختلفة، ولكن مرة من الزاوية اللي في الجنب، مرة من فوق، مرة من تحت، بحيث ان احنا نعود ايدينا على التدريج بزوايا مختلفة وبأشكال مختلفة.
في المرحلة دي هنبدأ نرسم تكوين بسيط، هنرسم فازة صغيرة قوي وجنبها كوباية كده أو فنجان أو أي حاجة صغيرة عشان نبدأ نطبق عليها بقى كل الحاجات اللي اتعلمناها في التمارين اللي فاتت. بنرسم الفازة عن طريق أسلوب التبسيط، بنحاول نبسطها لأشكال بيضاوية بسيطة ونبدأ نجمعها جزء جزء جنب بعضها. زي ما انتوا شايفين الرسم بأسلوب التبسيط بيخليك مرتاح وانت بترسم، والموضوع بتحسه سهل وبسيط، ولكن هو محتاج طبعا فهم للأساسيات بشكل كويس. هنا بنرسم الأوتلاين بتاع الكوباية. طبعا في التخطيط دايما بنحاول نستخدم قلم فاتح ما يكونش غامق قوي، وحددنا مكان الإضاءة كأن الإضاءة جاية من الناحية الشمال، فبالتالي الزرار اللي على الأرض هتكون الناحية اليمين، وأكتر أجزاء غامقة في الشكل هتكون موجودة الناحية اليمين، والأجزاء الفاتحة بتكون موجودة ناحية الإضاءة. ممكن نحفظ جملة بسيطة قوي وهي أكتر جزء فاتح هو أقرب جزء للإضاءة، وأكتر جزء غامق هو أبعد جزء عن الإضاءة. نبدأ نظلل في الجزء الغامق في البداية وندرج ناحية الإضاءة، نفس تمرين التدريج اللي احنا عاملينه من شوية، ولكن هنا بنطبقه في الشكل اللي معانا. مهم جدا ان احنا نطلع درجات مختلفة من غير ما يكون ما بينها فواصل صريحة عشان الشكل او السطح بتاع الشكل يكون مجسم، فبنعمل تدريج او تمويه ما بين الدرجات الغامقة والفاتحة من غير ما العين تلاحظ فواصل صريحة.
ولحد هنا نكون خلصنا التمارين الأساسية. نبدأ في رسم الملامح. هنرسم العين، لسه راسمين من شوية الدايرة، فالمفروض ان انت بتعرف تعملها. رسمنا الدايرة، الدايرة ده تبسيط للعين في البداية. رسمنا دايرة كمان، و تخيلنا ان الدايرة دي هي عدسة العين، وبدأنا نقفل العين من فوق ومن تحت بخطوط بسيطة. عشان كده من شوية كنت بقولك لو ايدك لينة في الخطوط هتعرف تبسط الحاجة اللي انت بترسمها، وتعرف ترسم لها التخطيط بشكل سلس. رسمنا الجفن اللي فوق والجفن اللي تحت والحواجب وكل الأجزاء الأساسية بشكل مبسط في البداية. بعدها نبدأ نحدد التفاصيل الصغيرة أكتر، زي الإضاءة اللي في عدسة العين. نظبط الكيرفات بقى بتاعة العين، منخليش فيه زوايا صريحة. نحدد العدسة بشكل أفضل شوية، لأن العين طبعا مهم إن احنا نحدده بشكل واضح أكتر. تقدر تعتبر إن المرحلة الأولية في الأوتلاين بتكون بسيطة قوي ومن غير تفاصيل، الهدف فيها بيكون التخطيط. ولكن المرحلة اللي احنا شغالين فيها دلوقتي بنبدأ نبرز الشكل أكتر أو نزود له تفاصيل أكتر. كده ايه، بدأنا ننعم الرسمة كده ونخليها سلسة. نبدأ نرسم اتجاه الشعر في الحاجب عشان لما نيجي نظلل نبقى عارفين كل جزء في الحاجب اتجاه الشعر بتاعه عامل ازاي. طبعا كل ده كبداية بقلم خفيف أو نخف ايدينا. وكده نبقى خلصنا الاوتلاين. نبدأ في التظليل. نبدأ بأكتر أماكن غامقة، ونعتمد على تكرار الطبقات أو ضغطة ايدينا، نفس التمارين اللي احنا لسه عاملينها من دقايق. تكرار الطبقات أو ضغطة ايدينا هتقدر بيهم ان انت تطلع تونات او درجات مختلفة. دايما بنبدأ التظليل بالأجزاء الغامقة وندرج ناحية الإضاءة. نفس الفكرة أو نفس الموضوع بتاع التدريج اللي احنا عملناه من شوية. فقواعد الرسم الأساسية هي اللي بتبني عليها أي رسمة مهما كانت صعبة. القواعد الأساسية هي أهم شيء، لأن هي اللي بتبني عليها كل الرسومات المعقدة أو الصعبة بعد كده. فعايز تتقن الرسم، اتقن القواعد الأساسية، هتلاقي الموضوع سهل وبسيط. هيكون عندك مشاكل بقى في القواعد الأساسية، هتلاقي إن الدنيا معقدة وإن أنت مش عارف تتصرف. لو عايز أغمق في العدسة أكتر هعتمد على تكرار الطبقات. هزود طبقات لحد ما أوصل للدرجة اللي أنا شايفها مناسبة. طبعا في العين العدسة والرموش اللي فوق والجفن اللي فوق والحواجب بيكونوا أغمق أجزاء في العين، فعشان كده بنزود عليهم طبقات عشان نغمقهم أكتر شوية. أما البشرة بتكون طبقات خفيفة وقليلة جدا، عشان البشرة إلى حد ما بتكونش غامقة أوي نسبيا مقارنة بالعدسة أو الحواجب. دايما في أي رسمة بنرسمها بنقول إن لازم يكون في أماكن إضاءة. وأماكن إضاءة يعني الأماكن البارزة من الجزء اللي احنا بنرسمه. فأي جزء إضاءة كل ما تقرب عليه تبدأ تخف إيدك وتدرج اللي انت ظللته على أماكن الإضاءة. بالشكل ده رسمتك هتكون مجسمة أو بارزة أو 3D، تحس إن فيها أبعاد مختلفة، فيها جزء بارز من الورقة وفيها جزء داخل جوه الورقة أو في عمق. فدي الحيلة اللي احنا بنستخدمها عشان نبرز الرسمة ونخليها 3D أو واقعية. طبعا الجفن اللي تحت العين بيكون أغمق من البشرة، فعشان كده بنزود له طبقات شوية. برضو العين من الداخل ما بتكونش أبيض صريح، بنديها تظليل بسيط، لأن بيكون فيه ظل للرموش اللي فوق يبقى نازل جوه العين. مفيش أي جزء بيكون أبيض صريح غير مراكز الإضاءة. هنا بنستخدم سن القلم ونرسم الرموش بناء على الاتجاهات اللي انتوا شايفينها. دايما الرموش نخلي فيها طرف صغير عشان تبقى واقعية، ما تبقاش كأنها مقصوصة. ونستخدم سن القلم.
طيب كده عرفنا رسم العين وتظليلها، نبدأ نعرف رسم الأنف وتظليلها. نبدأ التخطيط في الأنف بأسلوب التبسيط بثلاث دوائر، دايرة كبيرة في النص وشكلين بيضاوي أو دايرتين صغيرين في الأطراف. نبدأ نحدد شرائح الأنف بالشكل ده عشان نخليها بارزة أو مجسمة. ده التبسيط بتاع الأنف كخطوة أولية. بعدها نبدأ نرسم فتحات الأنف يمين وشمال ما بين الدايرة الكبيرة والصغيرة يمين وما بين الدايرة الكبيرة والصغيرة في الناحية الشمال. حددنا فتحات الأنف، نبدأ نمشي مع الأشكال البيضاوية اللي في الأطراف عشان نقفل الأنف يمين وشمال. زي ما اتفقنا أكتر أجزاء فتحة أو أجزاء الإضاءة هي الأجزاء البارزة اللي بتكون أكتر جزء طالع لبره من الأنف، فهو الجزء اللي في نص الدايرة الكبيرة. وأكتر جزء بارز هي قصبة الأنف اللي في النص، وأطراف الأنف بيكون عليهم ظلال، وكمان الأنف بيكون فيه ظل تحتها لأن الأنف ككل هي جزء بارز من الوجه طالع لبره، فبيكون فيه ظل تحتها. بدأنا تظليل بسيط، منغمقش من البداية لحد ما نتأكد إن الشكل مظبوط. نبدأ تظليل في الأماكن الغامقة في البداية ونسيب أماكن الإضاءة للمراحل الأخيرة. هنا بدأنا نغمق الناحية اليمين، وكل ما نقرب على ناحية الإضاءة نبدأ نخف إيدينا أو نعمل تدريج ناحية الإضاءات. هنكمل تظليل بنفس الطريقة لحد ما نطلع تونات مختلفة ونعمل تدريج ما بين الفاتح والغامق والإضاءة.
هنا غمقنا فتحات الأنف وحددنا الدرجات الفاتحة وعملنا مراكز الإضاءة بالأستيكة الفحم، وبقى الشكل معانا زي ما انتم شايفين مجسم وواقعي، وشكل الأنف بقى بارز من الورقة، وده بسبب التظليل. فنانين ازيكم، ده اول فيديو لينا في السنه الجديده، ان شاء الله تكون سنه كويسه ليكم ولينا. قررنا نعمل كام فيديو كده عن كيفيه رسم الملامح للبورتريه، عشان دي مشكله بتقابل ناس كتير قوي في رسم البورتريه. هنبدا السلسله دي بالفيديو ده، فاتمنى تدعمونا، لايكاتكم بقى وشير والحاجات الحلوه بتاعتكم دي عشان تدعمونا ان احنا نكمل السلسله. اول حاجه هندردش مع بعض، ومحتاجين نفهم كام حاجه كده قبل ما نبدا نرسم. لازم تفهم هنا قبل ما تبدا ترسم. اول حاجه لازم تعرفها ان البشر كلهم اقرب لبعض، وركز معايا انا قلت اقرب لبعض مش شبه بعض. يعني كل الناس عندها عيون، كل الناس عندها مناخير تقريبا بنفس الشكل او اقرب للشكل، كل الناس عندها جبهة، كل الناس عندها ودان. فبما ان البشر كلهم اقرب لبعض، يبقى في رسم البورتريه في قواعد ثابتة بنسميها النسب المثالية، سواء للبورتريه او للجسم او لكل جزء من الملامح. حاجة اسمها النسب المثالية، دي مش شبه حد من البشر ولكن اقرب ليهم كلهم. يبقى النسب المثالية اول خطوة لازم تتقنها عشان تبدأ ترسم بورتريه بشكل سليم. وانت بتتدرب على النسب المثالية ما ينفعش تركز في التفاصيل الصغيرة، ما ينفعش تركز في الشبه. انت بترسم او بتتعلم النسب المثالية كاسطمبة ثابتة من غير ما تركز هي شبه مين، انا اتقنها تكون اقرب لكل البشر. دي اول خطوة. تاني حاجة بقى لازم تعرفها ان احنا قلنا من شوية البشر كلهم اقرب لبعض مش شبه بعض. كل شخص ربنا خلقه بحاجة بتميزه، او مجموعة حاجات كمان مش حاجة واحدة بتميزه. كل الناس عندها مناخير، بس ممكن يبقى مناخير اعرض اطول، كشكل كمان ممكن يكون مختلف مش بس كحجم. ممكن الحاجات اللي بتميز الشخص تكون مش في الملامح، مش في العين والمناخير والشفايف، ممكن تكون في حجم الجبهة، العظم بتاع الخدود بارز او لا، في خدود نازلة او لا. فكل دي حاجات ممكن تكون بتميز شخص بعينه. فتاني خطوة، ودي اللي انا بشوفها اصعب بالنسبة للتعلم او محتاجة تدريب او مهارة او تركيز اكتر شوية، ان انت تتعلم ازاي تشوف، ازاي اعرف الاحظ الحاجات اللي بتميز الشخص اللي انا برسمه. رموشه طويله، جبهته كبيره، ودانه طويله، اي حاجه بتميزه. ازاي اتعلم ان انا اطلع الحاجات اللي بتميز الشخص اللي انا برسمه، وتعرف تحلل ايه اللي بيميزه على النسب المثاليه، فتعرف تضيفها على النسب المثاليه فيطلع معاك نفس البورتريه. طبعا موضوع النسب وايدك والمرونه والظلال والنور، الحاجات دي المفروض تكون اتعلمتها كلها في الطبيعه الصامته والاشكال الهندسيه. ما ينفعش تتعلم قواعد الرسم الاساسيه زي الظل والنور والاساسيات كخطوط وضغطة ايدك والتظليل والتونات المختلفة، ما ينفعش تتعلمها في البورتريه. الحاجات دي ترجع تتعلمها في الطبيعة الصامتة والأشكال الهندسية قبل ما تبدأ بورتريه. أتوقع كده أنا قدرت أفهمك الموضوع بشكل نظري كويس جدا وأرتب لك الخطوات. تعالى بقى نطبق بشكل عملي ونشوف الخطوات بتمشي إزاي. أنا هستخدم قلم واحد اللي هو الفوربي، وده قلم تخين شوية بس مش هستخدم درجات كتير عشان النهاردة موضوعنا مش عن التظليل. هنستخدم قلم واحد لأن موضوعنا عن النسب والشبه. طبعا لو في حد فيكم ما شافش دروس الأساسيات، أساسيات التظليل والأشكال الهندسية، لازم يرجع يشوفها قبل ما يطبق معانا في دروس البورتريه والملامح. الحاجات دي مهمة جدا وشرحناها في دروس كتير قبل كده. طيب هنبدأ ناخد العين كمثال وبعدها ننتقل لباقي الملامح. زي ما قلنا قبل كده، أي حاجة في البورتريه أو أي حاجة في رسمة معقدة بنبسطها لأشكال هندسية، فتبسيط العين بيكون دايرة. تقدر تغير في حجم الدايرة دي، تخليها كبيرة أو صغيرة بناء على حجم العين اللي أنت عايز ترسمها. فهنرسم دوائر كتير قوي ونحول كل الدوائر دي لعيون مختلفة. ولكن في البداية أنت محتاج تتعلم الشكل الأساسي عشان تعرف تبسط بيه أي عين تقابلك بعد كده. طيب نبدأ نشرح النسب المثالية. أدي عندي دايرة، دي بتمثل حجم العين. بعمل حاجة اسمها المحاور، بقسم الدايرة دي أفقي ورأسي، ده شكل أساسي. بعدها باخد عرض العين لفوق لتحت بيكون أصغر من الطول، وأبدأ أبسط العين لخطوط مستقيمة. بقفل العين من فوق، بقفل العين من تحت، بعمل بشكل بسيط قوي الجفن اللي فوق. طبعا وانت بتتدرب على الحاجات دي ما ترسمش عين محددة، اتدرب عليها من غير صور.
بحيث ان انت تفتكر او تتقن النسب. ناخد برضو العدسة في النص، ان العين في نص العدسة الإضاءة. وناخد كمان الحاجب بيكون في آخر الدايرة دي كنسب مثالية من غير ما نجيب صورة محددة. الحاجب الكسرة بتاعته بتكون في آخر العين، وطرف الحاجب بيكون بعد العين بشوية، بدايته مع بداية العين. وبعدها نبدأ نعدل شوية تفاصيل. أول حاجة في حاجة اسمها المدمع، مدمع العين اللي انت بتعيط منه ده بيكون شكله مختلف عن النهاية بتاعة العين. ونحول الخطوط المستقيمة لكيرفات. برضو من الحاجات الأساسية ما تنساهاش منبت الرموش اللي تحت دي، المساحة الفاضية ما بين الخطين دول بنرسم فيها الرموش اللي تحت. وهنا الجفن اللي فوق. يبقى ده كده التخطيط الأساسي الأقرب لأي عين أنت هتشوفها. التغيير بقى واللي بيجيب الشبه بيكون في إيه؟ إن في شخص الجفن ده بتلاقيه بعيد عن العين شوية، الحاجب بعيد لفوق أو أقرب لتحت أكتر. مدمع العين في ناس بيكون حجمه أكبر، ناس حجمه أصغر، ناس حجمه بيكون حاد بشكل مدبب، ناس بيكون على شكل كيرف. الرموش ممكن تلاقيها عند شخص أطول من العادي، ممكن تلاقي حد حواجبه تخينة لحد هنا، حد حواجبه تبقى رفيعة لحد هنا. فالتعديلات بتكون على النسب المثالية عشان نقربها للشخص اللي احنا بنرسمه. طيب تعالوا بقى نرسم أشكال مختلفة مبنية على نفس الشكل الأساسي. هنغير مكان العدسة، نخليها باصة ناحية اليمين شوية. نفس القواعد الأساسية مش هتتغير، هنغير بس المحور ده بدل ما هو في النص نخليه في الطرف أكتر شوية. ونرسم كل حاجة بنفس الطريقة. كل الأجزاء الأساسية ما ينفعش حاجة منهم تختفي، احنا بس بنعدلها بناء على الزاوية اللي معانا. فمهم جدا تكون فاهم الحاجات الأساسية عشان تعرف ازاي تعدل فيها. هنا مثلا خلينا الحاجب حجمه أرفع. طيب تعالوا نخلي الدايرة دي عين زي العين الآسيوية اللي ما بيكونش فيها جفن باين قوي فوق. فنفس القواعد مش هتتغير. نعمل المحاور، عدسة العين، نقفل العين من فوق. ونرسم عدسة العين. وحواجبهم بتكون خفيفة وبعيدة شوية عن العين.
انتوا فاهمين اللي انا بقوله ولا لا؟ ان الشكل الاساسي او التشريح الاساسي مهم جدا انك تكون عارفه، عشان تعرف بعدها تضيف تعديلات على الحاجه اللي انت بترسمها فتخليها شبه الاصل اللي انت بتعمله. الأنف برضو ليها شكل أساسي لازم تعرفه وتحفظه بشكل كويس قبل ما تبدأ تغير في أي شكل تاني. أول حاجة لازم نفهمها في الأنف إن الأنف فيها 3 أجزاء، الجزء اللي في النص ودي الأنف الأمامية طبعا، عشان فهمها برضو هيخليك تعرف ترسم زوايا مختلفة، وفيها جزئين صغيرين في الأطراف ودول بيكونوا في جوانب الأنف. تاني حاجة لازم تعرف إن السطح اللي في النص ده أكتر سطح بارز في الأنف، فتتعود إن السطح ده تخليه بارز، ودول أسطح مختلفة ودول بيكونوا في أطراف الأنف. تعود برضو إن فتحات الأنف باختلاف أشكالها بتكون ما بين الدايرة الكبيرة والصغيرة يمين وما بين الدايرة الكبيرة والصغيرة شمال، فالشكل ده لازم تعرفه. نبدأ نحول بقى ده لشكل حقيقي عن طريق إن احنا نبدأ نرسم فتحات الأنف ما بين الدايرة الكبيرة والصغيرة، نخليها بالشكل ده، وننزل مع الدايرة الكبيرة يمين وشمال عشان نعمل أرنبة الأنف اللي بتكون نازلة لتحت أكتر شوية. نعمل فتحة أنف الناحية التانية، يبقى كده رسمنا أول جزء. تاني حاجة مع الأشكال البيضاوية أو الدوائر الصغيرة يمين وشمال نبدأ نقفل الأنف نفسها من الأطراف. موضوع بسيط أوي لو أنت مرتبه في دماغك، وفهم القواعد هو اللي بيرتب لك الأفكار والخطوات في دماغك. الدايرة الكبيرة بتتسحب مع السطح اللي في النص، لأن الدايرة الكبيرة برضو بتكون جزء بارز من الأنف. لو رحت مسكت مناخيرك هتلاقيها بارزة، مش هتلاقيها فلات، مش هتلاقيها مسطحة. والجزء اللي فوق الفتحات ده على طول بيكون فيه تظليل عشان ده السطح السفلي للأنف أو الأرنبة بتاعة الأنف. طبعا السطحين اللي في الأطراف في الغالب، مش دايما، في الغالب في الإضاءة الطبيعية بيكونوا متظللين أكتر شوية، والجزء اللي في النص بيكون هو اللي منور لأن ده أكتر جزء بارز، وأكتر جزء منور بيكون الجزء اللي في الدايرة الكبيرة هنا. السطح السفلي دايما بيكون متظلل أكتر شوية. ولو الإضاءة جاية بزاوية معينة، لو افترضنا إن هي جاية من الناحية دي، فإذا السطح ده بيكون غامق أكتر. الكلام ده كله هنبقى نشرحه أكتر في التظليل. والظل بيكون فيه ظل تحت الأنف، لأن أي جزء بارز لما تحط عليه ضوء بيرمي ظلال وهمية، فده بيكون الظل الأرضي أو الظل اللي موجود تحت الأنف. طيب إزاي بقى نبدأ نطلع أشكال وأحجام مختلفة
مناسبة لكل شخص هنرسمه عن طريق ان احنا بنغير في حجم الدوائر. وعايز تزود عرض الانف زودها، لو انت شايف ان الانف في الشخص اللي انت بترسمه عريضة. عايز ترفعها صغر في حجم الدوائر. عايز تعرضها لفوق زود في حجم الدوائر او الاشكال الهندسية اللي رسمناها في الاول. عايز تخلي فتحات الأنف كبيرة زود الشكل أو خليه عريض. عايز تخليها صغيرة خليها صغير. أول حاجة بنفس الطريقة هنرسم شوية دواير كتير. دايرة كبيرة، اتنين صغيرين، دايرة كبيرة. هنا نخليهم أصغر ولكن أصغر بنسبة أقل من اللي فوق، ونخليهم أشكال بيضاوية لفوق ولتحت. ده بقى اللي بيغير معايا في الشكل. هنرسم دايرة كبيرة ودايرة واحدة بس صغيرة، وهنشوف ده هيدينا شكل عامل ازاي. طيب تعالوا نرسم اللي فوق دي. أول حاجة هنرسم فتحة الأنف، نخليها أصغر شوية أو رفيعة فتحة الأنف كأنها بنات شوية. ده كده ادانا شكل مختلف مع اننا ما غيرناش في القواعد الأساسية، عدلنا عليها. نرسم دي بنفس الطريقة بس نغير مثلا شكل فتحات الأنف، نخليه كده مدور أكتر شوية. وهنا بنفس الطريقة. انا عايز اشوف لكم مناخير تكون عريضة قوي بتاعة راجل عجوز كده عشان هتبقى مميزة برضو، نرسمها دلوقتي. طيب تعالوا نرسم مناخير بشكل مختلف. هنا هنغير ايه؟ هنخلي الدايرة الكبيرة تحت اكتر شوية، والدوائر اللي في الاطراف نرفعهم فوق اكتر شوية، ونشوف ده هيدينا شكل عامل ازاي. الناس الكبيرة فتحة الأنف ما بتكونش باينة عندهم بشكل صريح، بتكون تقريبا بدأت تختفي تحت الجلد، فبتترسم بالشكل ده. وننزل برضو مع الدايرة الكبيرة يمين وشمال. ونقفل مع الشكل البيضاوي يمين وشمال. دي تجاعيد بتكون حوالين الأنف.
فنانين زيكم، قبل اي حاجه انزل اعمل لايك للفيديو عشان كل مره بتنسى، واكتب لي في اول كومنت بقالك كام سنه بترسم او كام شهر بترسم بالنسبه للناس اللي لسه بادئه معانا. في اخر فيديو نزلناه على القناه شرحنا طريقه لومس للبورتريه الامامي وازاي نعرف نظبط النسب والزاويه ومقاسات الملامح بالنسبه للبورتريه بالنسبه للزاويه الاماميه. النهارده بقى هنكمل مع بعض ونبدا نشرح زوايا اصعب للبورتريه، ولكن لو ما شفتش شرح الزاويه الاماميه للبورتريه بطريقه لومس لازم ترجع تشوف، لان كل الزوايا التانية بتتبني على فهمك للزاويه الاماميه. احنا بنفهم طريقه لومس في الزاويه الاماميه الاول، وبعدها بنفهم ازاي نحرك البورتريه يمين وشمال لفوق ولتحت عشان نعرف المقاسات والنسب هتتغير ازاي. طبعا النسب المثاليه والقياسات الثابته اللي احنا بنشرحها دي بتتغير من شخص للتاني، ولكن بنسبه محدوده، فمهم قوي ان انت تفهم النسب المثاليه عشان لما تلاقي حد ملامحه مختلفه عن النسب المثاليه تعرف ايه اللي مختلف عنده، بالتالي عينك تعرف تشوف وتلاحظ الاختلافات من شخص للتاني فتبدا تضيفها في الرسمه فيطلع معاك الشبه. كده فهمتوا فايده النسب المثاليه؟ ان احنا مش بنستخدمها 100% زي ما هي، احنا بنفهمها كاسطمبه ثابته، فعينينا وعقلنا يبقى متعود على اسطمبه ثابته، فتلقائيا لما بتيجي ترسم اي حد عينك بتعمل مقارنه بين الاسطمبه الثابته اللي هي النسب المثاليه الاقرب للناس كلها، فعينك تعرف تلاحظ ايه اللي في الشخص اللي انا برسمه بقى مختلف عن النسب المثاليه فابدا اضيفه في الرسم. عشان في ناس فهمت غلط وبتطبق النسب المثاليه بنفس القياسات لكل الناس، لا، النسب المثاليه بنتعلمها عشان نعمل بيها مقارنه، عشان عقلي يبقى فيه اسطمبه ثابته بيقارن بيها اي شخص بيرسمه. في ناس تانية بقى شايفه ان طريقه لومس صعبه، وهي مش صعب، هي صعبه شويه في البدايه، ولكن انت بتتعلمها مره واحده، فصعوبتها او المجهود اللي انت بتعمله ان انت تتعلمها اول مره لكل زاويه، وخصوصا الزاويه الاماميه. ولكن بعد ما تتعلمها حتى لو خدت منك اسبوع او شهر مفيش اي مشكله، لانك هتفضل تستخدمها طول عمرك باريحيه. فكل المجهود اللي بتعمله في البدايه عشان تتعلم الطريقه بيريحك وبيوفر عليك وقت ومجهود في كل الرسومات اللي هترسمها باقي حياتك. النهارده هنبدا نتعلم مع بعض زاويه جديده وهي زاويه التلات ارباع، فركزوا معايا وانصحكم تشوفوا الشرح اكتر من مره قبل ما تطبقوا، لان انت ما ينفعش تطبق معايا الفيديو خطوه بخطوه. اول حاجه خد سكرين شوت للصوره دي وخليها قدامك وانت بتتفرج. تاني حاجه لو افترضنا ان البتاع اللي معايا دي افترضنا ان هي بورتريه، شوف كده لما بيتحرك من الجنب، ما هو البورتريه مجسم زيه زي اي حاجه فيه اسطح مختلفه، فلما بتحرك البورتريه يمين او شمال او بتجيب زاويه بورتريه يمين وشمال بيبدا في حاجات تبقى ظاهره اكتر وحاجات تختفي. برضو خد الصور دي سكرين شوت وممكن تطبق عليها بس بعد ما تتفرج على الشرح كامل. فلازم نخلي البورتريه بتاعنا مجسم ثلاثي الابعاد. فهنعمل ده ازاي مع بعض؟ زي ما انتم شايفين رسمنا الدايره، قسمناها نصين لفوق ولتحت، وعملنا محور، بس المره دي مش في نص الدايره، سيبنا جزء كبير وجزء صغير عشان الزاويه اسمها تلات ارباع. بعدها عملنا شكل بيضاوي في الناحيه اليمين عشان احنا عايزين البورتريه هنا باصص الناحيه الشمال، لو عايزينه باصص الناحيه اليمين هنعمل العكس. وخدنا محورين وقسمنا الشكل البيضاوي حركة زائد كده عشان نقسمه نصين، عشان ده هيفيدنا بعد كده في رسم الودان. أول تلت تاني تلت بنفس الفكرة بتاعة البورتريه الأمامي. نزلنا بخط السنتر وزودنا التلت التالت بتاعنا. الأتلات لفوق ولتحت مش هتتغير في شيء لما البورتريه يتحرك يمين وشمال. على آخر التلت اللي تحت خالص حددنا الدقن ووصلناها مع الدايرة. الخط بقى اللي في نص الشكل البيضاوي بننزل بيه لتحت شوية، وده بيمثل الفك بتاع البورتريه، ونبدأ نوصله بالدقن بالشكل ده. عارف ان الشرح ممكن يكون اسرع شوية من المرة اللي فاتت، بس ممكن انت تبطئ الفيديو او اتفرجوا كذا مرة، استحملوا واتفرجوا كذا مرة عشان انا ما حبيتش ان الفيديو يكون طويل قوي، فبحاول اشرح اسرع شوية. ونزلنا زي ما انتم شايفين الرقبة من عند الدقن وبعد الشكل البيضاوي على آخر الشكل البيضاوي من تحت، ورسمنا الرقبة. كده عندنا الثلاث أتلات، عندنا شكل بيضاوي. تحت خط الحاجب نرسم خط العين بنفس فكرة البورتريه الأمامي، تحت خط الأنف نرسم خط الشفايف، دي ما فيهاش مشكلة. ممكن نعمل محور او مش محور، هو كيرف مايل كده من قصاد العين لحد الدقن، وده بيمثل الجزء الجانبي من الخدود. الجزء اللي فوق التلت الاخير ده بيمثل الجزء بتاع الجمجمة. وقف الفيديو لو في اي لخبطة ارجع اشوفه كذا مرة.
هنا كل الأجزاء اللي في البورتريه الناحية اليمين هتبقى أكبر من الناحية الشمال، عشان هنا البورتريه باصص الناحية الشمال. ركز بقى معايا في جزء العين. أول حاجة رسمنا دايرة في النص، نخليها وسط، اللي تكون في الجزء اللي بدأ يختفي تكون أصغر، واللي بتكون في الجزء الظاهر أكتر اللي هو فيه الشكل البيضاوي يكون حجم الدايرة بتاعة العين أكبر شوية. بنفس الفكرة في أي جزء من الملامح، الجزء اللي موجود في الناحية اللي بدأت تظهر أكتر حجمهم يكون أكبر نسبيا، والملامح سواء العين أو جزء المناخير أو جزء الشفايف اللي موجود في الناحية اللي بدأت تختفي الأجزاء دي كلها تكون أصغر شوية من الأجزاء اللي في الناحية التانية، عشان كده البورتريه يطلع معانا بزاوية. هنا بدأنا نرسم في البورتريه من قصبة الأنف. رسمنا قصبة الأنف اللي بتكون بارزة، وصلناها بالدايرة الكبيرة، وآخر قصبة الأنف من فوق نبدأ نرسم الحواجب على الخط بتاعها. طبعا زي ما قلنا الحاجب الناحية اليمين هيكون أكبر، حاجب الناحية الشمال أصغر. العين الناحية اليمين هتكون أكبر، العين الناحية الشمال تكون أصغر شوية. المناخير الجزء اللي في الشمال اختفى خالص، الشفايف الناحية الشمال هتكون أصغر، والناحية اليمين تكون أكبر شوية. رسم بقى الأجزاء ما فيهوش مشكلة، انت المفروض تتعلم ترسم العين لوحدها، الخير لوحدها بالزوايا دي قبل ما تبدأ تجمعهم، بس هنحاول نشرحهم برضو أسرع. قفلنا العين من فوق وراعينا موضوع الحجم، ان اللي في الناحية اليمين تكون أكبر شوية. قفلنا العين من فوق، رسمنا فوق العين على طول الجفن اللي فوق، وبعدها نرسم عدسة العين. طبعا المحاور أو الخطوط اللي احنا بنرسم عليها الحاجب أو العين أو المناخير أو الشفايف لازم تكون مستقيمة، عشان ما تبقاش منك عين فوق وعين تحت. لازم الخط ما يكونش فيه ميل أو انحناء، حاول ترسم الخط مستقيم عشان تضمن إن العيون على نفس المستوى، متبقاش واحدة فوق وواحدة تحت، لأن دي مشكلة بتقابل ناس كتير قوي. وكالعادة قفلنا العين من تحت ورسمنا الجفن اللي تحت العين. أي عين في الدنيا زي ما شرحنا في دروس كتير قبل كده يكون فيه جفن فوق وجفن تحت. جينا هنا خلينا العظمة بتاعة الخد وعظمة الحاجب بارزين أكتر من الوجه بشوية، والوجه أو القفلة بتاعة الوجه تدخل لجوه شوية من عند العين، وتبقى بارزة عند الحاجب وعند الخد. هنا طلعنا بنهاية الجبهة لفوق، ونبدأ نوصلها بالجمجمة. حاول نبرز الأنف أكتر بشكل كروكي. زي ما قلنا قبل كده، الناس اللي لسه ما اتعلمتش رسم الأجزاء لوحدها تشريحيا لازم ترجع تشوف الدروس القديمة. احنا شرحنا المناخير لوحدها بزوايا مختلفة، شرحنا العين، شرحنا الشفايف، بحيث ان انت لما تيجي تدرس حاجة زي النسب وتبدأ تجمعهم مع بعض ما يكونش عندك مشكلة في كل جزء لوحده، تبقى مركز على النسب هنا بس. فاهم قصدي؟ ما يكونش عندك مشكلة في المناخير، عندك مشكلة في العين. المفروض انت عندك مشاكل في الحاجات دي ما تبدأش ترسم رسمة كاملة، اتعلمها هي الأول بشكل إلى حد ما متوسط، وبعدها ابدأ ارسم رسمة كاملة، عشان ما يبقاش الموضوع صعب قوي بالنسبة لك. يعني حاول تقسم مجهودك وتقسم المراحل اللي انت بتتعلم فيها. طيب رسمنا المناخير، وزي ما انتم شايفين خلينا الأسطح بتاعتها بارزة، في جزء أمامي بارز قصبة الأنف وجزء جانبي. الشفايف بنفس الطريقة، خلينا الجزء من الشفايف اللي في الناحية اليمين أكبر، واللي في الجزء في الناحية الشمال أصغر شوية. وبدأنا الشفايف من الكيرف اللي في النص، ده مهم جدا. وبعدها رسمنا في نص الشفايف اللي فوق حاجة زي 7 كده بالعربي عشان يكون فيها انحناء، وبعدها قفلنا الشفايف اللي تحت. طيب نيجي بقى لموضوع الأجزاء الغامقة والفاتحة. دايما تحت الشفايف بيكون في تجويف للداخل، والشفايف نفسها بتكون بارزة، فعملنا مساحة كده تحت الشفايف دي هنضيف فيها ظلال أكتر. هنركز على موضوع الظلال والإضاءة ده كمان شوية، فمش هنتكلم عليه دلوقتي. ممكن برضو نعدل شوية في الفك، وزي ما قلنا النسب دي مش ثابتة 100% لكل الناس. لو لقيت حد الفك عنده أكبر أصغر ممكن تضيف تعديلات بالسنس، بالإحساس. لو أنت حاسس
ان الرسمة اللي انت بترسمها فيها حاجة مختلفة. طيب زي ما عرفنا من قبل كده ان الودان اخرها من فوق الحواجب واخرها من تحت المناخير، ومكانها هنا في الشكل البيضاوي تحت على اليمين. الشكل البيضاوي اللي رسمناه في الاول خالص، الجزء اللي تحت على اليمين من بره، عشان نسيب مساحة بين العين وبين الودان، مساحة كبيرة شوية نسبيا، عشان الجزء ده يبقى جزء جانبي من الوجه، وبيظهر لما يكون في زاوية 3/4، وبيظهر أكتر لما الزاوية تكون جانبي. لو في طبعا شعر أو أي حاجة ممكن تبدأ ترسمها في الجزء اللي ساطح من ظاهر من الجمجمة في الناحية دي. وطبعا الشعر ملوش نسب ثابتة، لأن دي حاجة متغيرة من شخص للتاني، ممكن نفس الشخص نفسه على حسب التسريحة شعره حجمه يختلف، فدي ملهاش نسب. فاللي احنا راسمينه ده الهيكل التشريحي أو الهيكل بتاع العظام الثابتة للجمجمة نفسها. فلو في شعر هتضيفه فوق المساحات دي، تضيفه هيكل كبير أو صغير على حسب مساحة الشعر للشخص اللي انت بترسمه. طبعا الرسم اللي انا رسمه الى حد ما بشكل كروكي، انت لو اهتميت بكل جزء اكتر بيكون فيه تفاصيل اكتر نضيفها. يعني ممكن تعدل قفلة الوجه، ممكن تزود جزء، تصغر جزء، ترسم حاجة بتفاصيل اكتر. فتعلم مني اللي انا عايز اعلمه لك دلوقتي اللي هو الهيكل الاساسي. ولكن وانت بترسم افهم الهيكل الاساسي، اتقنه بشكل كويس، ما تطبقش ورايا خطوة بخطوة، افهمه قبل ما تطبق، وروح طبق واهتم برسمتك بقى مع نفسك. ما تطبقش ورايا وانت بتتفرج على الشرح، ممكن تزود تفاصيل اكتر من اللي انا عاملها، مفيش اي مشكلة. زي ما قلنا لو في شعر هيبقى في المساحة اللي بره الهيكل الاساسي. زي ما قلنا اهم حاجة تتخيل دايما كل اجزاء البورتريه مجسمة باسطح مختلفة. تخيل معايا كده شكل الخطوط، في انحناءات وعظام بارزة في الوجه، في حاجات داخلة لجوه، حاجات طالعة لبره. فالتخيل ده بيبدأ يخلي عندك نظرة للصور او الاشخاص اللي انت بترسمهم. لكن طول ما انت متخيل ان الحاجة اللي انت بترسمها فلات او مسطحة، مش هتعرف تظهرها 3D. فلازم تتخيلها 3D، تعرف تشوفها 3D، وبعدها تبدأ ترسمها بشكل كويس. فالبورتريه زيه زي اي مجسم، لو اعتبرناه ان هو مكعب مثلا، ففي اجزاء بيبقى وصل لها الضوء، اجزاء بتبقى وسط، اجزاء غامقة، وده اللي احنا بنعمله دلوقتي. لو فرضنا ان الاضاءة جاية من الناحية الشمال، فكل الاجزاء اللي في السطح البورتريه الناحية اليمين هيبقى فيها ظلال، وكل الاجزاء الاقرب للاضاءة هيكون فيها اضاءة. طبعا احنا هنا بنقول معلومات بسيطة عن التظليل، لان تركيزنا اكتر في الدروس دي بنركز على التخطيط والاوتلاين بس. ان شاء الله لو انتم محتاجين دروس للتظليل هنركز على التظليل بشكل متقن اكتر. بس نفهم النسب الاول، لان النسب مهمة جدا عشان نلاقي حاجة منسقة نضيف عليها التظليل. فنفس الرسومات اللي احنا بنعملها دي، لو انتم محتاجين محاضرات للتظليل بعد ما نظبط موضوع النسب، ممكن نظللها من الاول للاخر مع بعض. وبرضه في دروس كتير عندي على القناة هنا بنتكلم فيها عن موضوع التظليل، لان انا بشوف ان التظليل سهل مش صعب. يعني التخطيط والنسب هما اللي بيكونوا اصعب دايما، او اصعب مرحلة في الرسم. هنا بدأنا نضيف شوية تظليلات بس كده بسيطة في الاماكن الغامقة عشان نظهر المجسم اللي معانا. طبعا اكتر اجزاء بتكون غامقة في اي بورتريه في الغالب، برضو عشان لو لقيت حاجة مختلفة ما تقوليش انت قلت كذا. انا بقول لك النسبة الاكتر في الناس. الشعر بتاع الرموش بيكون غامق، شعر الحواجب بيكون اغمق من البشرة، الشعر بتاع الدماغ بيكون أغمق من البشرة، وأماكن الظلال وعدسة العين دي أكتر أماكن في الغالب بتكون غامقة. الجبهة، الخدود، المناخير بارزة، الشفاف اللي فوق في الغالب برضو بتكون أماكن إضاءة أو بتكون منورة، لأن دي أكتر أماكن بارزة. بس كده في الغالب نكون خلصنا درس النهاردة. أتمنى تكونوا استفدتوا، وسيبوا لي رأيكم في كومنت، وأشوفكم إن شاء الله في درس جديد.
فنانين ازيكم؟ ناس كتير لما بتبدأ ترسم بورتريه دايما بتحس ان في حاجة غلط في البورتريه، في حاجة مش مظبوطة، حاجة بقى في النسب، حاجة في الشبه مش مظبوط، حاجة ان الرسمة مش باينة مجسمة، في مشكلة. دايما بتحس ان في مشكلة ومش عارف تحدد المشكلة فين. ففي الفيديو ده هشرح لك ازاي ترسم بورتريه بنسب مظبوطة بشكل اكاديمي والرسمة تكون مجسمة. اول حاجة لازم نعرف ايه الاخطاء اللي دايما الناس بتقع فيها وهي بترسم بورتريه. اول غلط الناس بتعمله هي انها تبدأ ترسم من غير تخطيط، من غير ما تبني الهيكل بتاع الرسمة. تاني حاجة غلط الناس دايما بتعملها ان هي تبقى بترسم وتسرح في الرسمة وتتجاهل موضوع النسب والمقاسات او الزاوية. تالت حاجة غلط هي الناس اللي بتركز على التفاصيل الصغيرة قبل ما تبدأ ترسم البناء الاساسي للبورتريه. ما ينفعش نركز على اي تفاصيل صغيرة في بداية الرسم. رابع حاجة بتعمل مشاكل هي الظل والنور. الناس اللي مش فاهمة التظليل بشكل كويس، مش فاهمة قواعد التظليل ونظرية الظل والنور، فده دايما بيخلي البورتريه بتاعك مسطح فلات مش مجسم زي الصور الحقيقية. طيب كده فهمنا كل المشاكل اللي ممكن تقابلك في رسم البورتريه. الحل ايه بقى؟ الحل انك تمشي في خطوات رسم البورتريه بطريقة صحيحة من الاول، ما تعملش مشكلة وبعدين تحاول تحلها. وافضل طريقة تظبط لك البورتريه كنسب وكتظليل وكتشريح هي طريقة لومس. طريقة لومس بتخليك تعرف تفهم وتبسط البورتريه باشكال بسيطة جدا زي الدايرة. طريقة لومس بتساعدك ان انت في بداية التخطيط تركيزك يكون على الهيكل الاساسي للرسمة. الزاوية ايا كانت مختلفة، اماكن الظل والنور بتختلف على حسب زاوية الوجه او مكان الاضاءة. طريقة لومس ملهاش علاقة بالعين والرموش والحواجب. طريقة لومس بتخليك تفهم الهيكل الاساسي لان ده الاهم في رسم البورتريه في اول خطوة. ما تركزليش في اي تفاصيل صغيرة في البداية. فتعالوا نبدأ ونشوف هنرسم البورتريه مع بعض ازاي. ركزوا معايا كده عشان موضوع الدايرة وطريقة لومس ده بيلخبط ناس كتير مع انه سهل جدا. اول حاجة رسمنا دايرة، قسمنا الدايرة نصين، نص فوق ونص تحت، وبعدها عملنا خطين كمان، خط في آخر الدايرة من فوق وخط في آخرها من تحت. وطبعا النصين يكونوا قد بعض، وممكن تقيس وتقدر بالقلم زي ما أنا بعمل كده بالظبط. لازم نبقى عارفين برضو إن البورتريه بيتقسم 3 أجزاء قد بعض أو 3 أتلات. الدايرة بيبقى فيها تلتين وتلت تالت بنزوده تحت الدايرة. بعدها عملنا خط بالطول لفوق ولتحت، قسمنا بيه الدايرة يمين وشمال برضو نصين قد بعض. ممكن تسمي الخطوط دي بأي أرقام أو حروف عشان ما تنساش منهم حاجة وانت بترسم. أول خط ده بيكون بداية الشعر، تاني خط بيكون الحواجب مش العين، احفظ الحاجات دي كويس. تالت خط بيكون الأنف زي ما هو مكتوب، وآخر خط من تحت بيكون خط الدقن. تحت خط الحواجب بنعمل خط العين، وتحت خط الأنف بنعمل خط الشفايف. الموضوع بسيط وممكن بس يلخبطك مرة واتنين، بس ركز عليه وعيده، عيد الشرح كذا مرة وعيد الفيديو كذا مرة لحد ما تتعود على الطريقة، وهتلاقي نفسك بترسم بيها بعد كده بكل سهولة. بعدها عملنا شكلين بيضاوي يمين وشمال في الدايرة، ودول بيمثلوا الجزء الجانبي من الوجه عشان تعرف بعد كده تتخيل الشكل أو الرسمة بتطلع معاك مجسمة ما تطلعش فلات. فدول الأجزاء الجانبية من الوجه. وعشان برضو نحدد مكان العين بالظبط، يبقى العين آخر العين يمين وشمال يكون الأشكال الشكلين البيضاوي اللي احنا شلناهم من الدايرة. قسمنا المساحة اللي في النص 3 أجزاء قد بعض، دي بتكون العين اليمين والعين الشمال، والمساحة اللي ما بين العين اليمين والعين الشمال دايرة قد مساحة العين. قصاد العين من عند المدمع نزلنا بخطين، وده بيكون عرض الأنف، وبرضه بنبسط الأنف ل3 دوائر زي ما رسمناها كتير قوي. كل جزء لوحده في البورتريه شرحناه أكتر من مرة في كل الدروس اللي موجودة على القناة عندي. الشفايف بننزل تقريبا في نص العين يمين ونص العين شمال، ده عشان نحدد عرض الشفايف. فبنعمل مستطيلات بالشكل ده، مستطيل فوق للشفايف اللي فوق ومستطيل تحت للشفايف اللي تحت. وبرضو الدقن بتكون او العظمة بتاعت الدقن بتكون على هيئة شكل بيضاوي. بنقفل الوجه بقى مع نهاية الدايرة، مش مع الخط اللي موجود في اخر العين. دي مهمة جدا عشان ناس كتير بتغلط فيها. بنقفل الوجه مع نهاية الدايرة، وبنبدأ نقرب على الدقن قصاد الشفايف لان ده بيكون جزء الفك.
الرقبة بنحدد مكانها، بننزل خط مع نهاية العين اليمين ونهاية العين الشمال، وده بيكون حدود الرقبة. لازم برضو تعرفوا ان النسب دي اسمها نسب مثالية، ممكن لو بترسم شخص محدد تتغير، ولكن بتتغير بنسب محدودة جدا، ما بتتغيرش بشكل كبير. شلنا شريحتين من أطراف الخدود عشان الجزئين دول بيكونوا أجزاء ظلال، وأكتر عظمة بارزة من الخد العظمة اللي تحت العين، ودي بتكون أماكن إضاءة. رسمنا القصبة بتاعة الأنف في النص، برضو ده بيكون القصبة اللي في النص بارزة فبتكون إضاءة، وأطراف الأنف يمين وشمال بتكون فيها ظلال عشان الأنف تطلع مجسمة، ما يطلعش الشكل كله مسطح. وعلى الخط بتاع الحواجب نبدأ نرسم الحاجب. مهمة جدا إن احنا نخلي الحاجب مرفوع لفوق لحد آخر العين، وبعدين يبدأ يتكسر أو ينزل بسن رفيع مع آخر العين، يعني الحاجب بيبقى طالع وبعدين بيبقى فيه كسرة في الآخر. الجزء ده في الجبهة برضو بيكون جزء إضاءة، دايما بيكون منور، لو بصيت في المراية هتلاقي الأنف الخدود جزء الجبهة دايما بيكونوا أجزاء منورة، لأن دي بتكون أماكن إضاءة. طيب نبدأ بقى نرسم العين. دايما وانت بترسم في بداية التخطيط خلي خطوطك خفيفة وبسيطة عشان تعرف تعدلها، ودايما خلي التفاصيل الصغيرة للنهاية. بسط أي جزء لخطوط مستقيمة أو خطوط بسيطة. قفلنا العين من فوق يمين وشمال، وعملنا جفن العين اللي فوق. لازم يكون في جفن فوق العين وجفن تحت العين، الأجزاء دي أجزاء أساسية ما ينفعش تنساها. وبعدها قفلنا العين من تحت. طبعا كل ده اللي بيساعدنا فيه هي الدايرة اللي احنا عاملينها لكل عين، سواء العين اليمين أو العين الشمال. بعدها نزلنا على الأنف، الدايرة الكبيرة اللي في النص ده أكتر جزء بيكون بارز، وما بين الدايرة الكبيرة والصغير يمين وشمال بنبدأ نرسم فتحات الأنف. وزي ما قلنا رسم الملامح بتفاصيل زيادة مش تركيزنا عليها النهاردة، تركيزنا النهاردة على كيفية بناء الهيكل الأساسي والنسب والمقاسات. لو انت عايز تركز في تفصيلة العين أو رسم العين بالتفاصيل أكتر، أو المناخير لوحدها أو الشفايف، تقدر تشوف الدروس الكتير اللي موجودة على القناة. تركيزنا فيها بيكون على رسم جزء محدد في البورتريه بتفاصيل أكتر، ولكن هنا عايز تركيزك يكون على النسب والمقاسات وعلاقة الأجزاء ببعضها كحجم العين بالنسبة لحجم المناخير، بالنسبة لحجم الشفايف، بالنسبة لحجم الجمجمة كلها. هنا برضو الشفايف انت محدد مكانها، دي أهم خطوة. تحديد مكان الحاجة ممكن يكون أهم من رسم تفاصيل الحاجة نفسها. يعني انت لو محدد مكان العين غلط، هي فوق أو تحت أو كبيرة أو صغيرة، زيادة عن اللزوم أو أقل عن اللزوم، وراسمها بكل التفاصيل، برضه هيكون عندك مشكلة، لأن الأساس بيكون فيه مشكلة. هنا حددنا الشفايف اللي فوق والشفايف اللي تحت. طبعا انت هنا بتكون مرتاح لأن انت بترسم كل حاجة في مكانها، ما بتحتاجش ان انت تمسح او تعدل كذا خطوة. يعني انا لحد دلوقتي ولحد اخر الشرح مش هستخدم استيكة، مش هحتاج ان انا اعدل حاجة، لان الخطوة اللي انت بتعملها بتكون متأكد منها. عدلنا شوية قفلة الفك، نخليه أنعم ونشيل الزوايا الصريحة في الخطوط. وبرضه مهم جدا إن الخطوط تكون باهتة وإيدك خفيفة، عشان الخطوط دي ما تعملكش مشكلة لما تيجي تظلل. لو الخطوط تقيلة، يعني حتى لو في إمكانية إنك تمسحها أو تعدل بالأستيكة بتسيب أثر في الورق. فالحل الجذري والحل الأساسي إن المشكلة ما تحصلش من الأول. ما تحصلش إزاي؟ عن طريق إن إحنا نخلي الخطوط كلها خفيفة، فبالتالي لو مسحته مش هيعمل لك مشكلة، ولو ما مسحتوش بعد ما تبدأ تظلل بدرجات التظليل الخطوط دي بتبدأ تختفي معاك.
لو في ودان واحنا محتاجين نرسمها، آخر الودان من فوق بيكون قصاد الحواجب، وآخرها من تحت بيكون عند المناخير أو الأنف. بعد ما بتخلص المرحلة اللي فاتت وتأكدت إن الزاوية مظبوطة، المقاسات مظبوطة بنسبة كبيرة، تبدأ هنا تمسك كل جزء وتعدل في الكيرفات أكتر، تعدل الجفن، تعدل العدسة، ممكن تكبر شوية تصغر شوية، يعني بتبقى مرن أكتر مع الرسم. فالخطوة اللي فاتت الهدف منها كان إن أنت تبني الهيكل ال الأساسي والهيكل الخارجي للبورتريه. هنا بدأنا نزود تفاصيل أكتر، يعني ما كناش عاملين منبت الرموش اللي تحت، عملناه بشكل أفضل، حددنا شوية الجفن اللي تحت بشكل أفضل، رسمنا الحواجب كشعر شوية بشكل واقعي أكتر من إن احنا كنا سايبينها مجرد مكان فاضي. طيب عايز أسألك في حاجة، لو احنا مكان الحاجب أصلا محددينه غلط، وكنت رسمت الشعر ورسمت التفاصيل وعملت مجهود، هل ده كان هيخلي الرسمة حلوة؟ لأ، الأساس إن المكان يكون صح من الأول. فعشان كده ما بنرسمش أي تفاصيل غير لما نتأكد إن كل حاجة في مكانها. عايزكم برضو الناس اللي لسه بتتفرج على الفيديو، ودي الناس اللي هتكون مهتمة إن هي تتعلم بشكل حقيقي، عايزكم تكتبولي في التعليقات، هل الشرح سريع بطيء، محتاجين نعدل حاجة في الشرح، نشرح حاجة بشكل أبطأ، نركز على حاجة معينة أكتر، فسيبولنا رأيكم في التعليقات تحت. هنا برضو في الأنف ضفنا شوية تعديلات، غمقنا فتحة الأنف أكتر. دايما الشريحة اللي فوق الفتحات في البشرة بتاعت الأنف بتكون أغمق شوية، وزي ما اتكلمنا برضو من شوية إن التظليل مهم جدا عشان نبرز الرسمة، ولكن في رأيي إن التخطيط والأوتلاين بيكون أهم من التظليل. برضو هنا هنحاول نضيف تظليل بسيط عشان نبرز الشكل أكتر. غمقنا الفاصل اللي ما بين الشفايف اللي فوق واللي تحت، وضفنا تظليل بسيط على الشفايف اللي فوق. قاعدة عامة عايزك تتعود عليها أو تعرفها، إن أي جزء بارز في الوجه، معنى جزء بارز يعني طالع لقدام، يعني لو حطيت إيدك على وشك هتلاقي إن الجزء ده بيلمس إيدك الأول. هي إيه؟ الأنف، الجبهة، الخدود، الشفايف اللي فوق اللي تحت بتكون بارزة، تحت الشفايف في تجويف داخل لجوه. فالحاجات اللي داخلة لجوه كلها زي الجزء اللي تحت الحواجب أو تحت الشفايف أو تحت الأنف، الأجزاء دي بيكون فيها ظلال، الجزء البارز بيرمي ظل تحته في الجزء اللي فيه تجويف. والحاجات دي هات أي بورتريه أو بص في المراية هتبدأ تتعلمها أو تبدأ تاخد بالك منها، لأن أنت برضو مع الوقت عينك هتتعود ازاي تشوف وازاي تحلل الرسمة اللي قدامك. ومش بقولك اعمل ده 100% من أول مرة، الموضوع محتاج ممارسة، محتاج تكرار. لو بتستفيد كل مرة 20 أو 15% هتتحسن مع الوقت. هنا ظبطنا العين برضو الشمال شوية، حددنا العدسة زيادة، عملنا منبت الرموش. طبعا الناس اللي ما عندهاش خبرة قبل كده في الأساسيات هتشوف إن الكلام بتاع النهاردة صعب قوي أو المعلومات كتير، ولكن الشرح بتاع النهاردة موجه أكتر للناس اللي عارفة أساسيات التظليل، عارفة رسم الأجزاء لوحدها، عارفة يعني إيه منبت رموش، عارفة يعني إيه ظل ونور. فالدرس بتاع النهاردة مش للمبتدئين من الصفر، هما للمبتدئين ممكن في البورتريه، ولكن لازم يكون عندهم خبرة شوية في أساسيات التظليل والأشكال الهندسية، عشان إحنا بدأنا الرسم كله بدايرة. فلو أنت متعرفش ترسم دايرة، أنت الموضوع النهاردة يبقى مش موجه ليك. ارجع اتعلم رسم الدايرة، اتعلم رسم الخطوط، اتعلم أساسيات التظليل، وبعدها ابدأ ارسم بورتريه. البورتريه مش للمبتدئين من الصفر. برضو الدقن بيكون عليها ظل، فرسمنا ظل على الرقبة تحت الدقن. هنا مش هنرسم ودان لأننا هنرسم شعر، فشوف البورتريه هيتحول ازاي مجرد ما نبدأ نغلف بقى كل ده برسم الشعر. سيبنا طبعا الجبهة كلها وبدأنا نرسم الشعر،
من بداية خط الشعر اللي احنا حددناه من الأول خالص. فالخطوط اللي عملناها في الأول مهمة جدا عشان بيتبني عليها كل الخطوات اللي بتيجي بعدها. هنبدأ ننزل بالشعر لتحت. الشعر أحيانا ممكن يداري جزء من الوجه من الجنب يمين وشمال، فمفيش مشكلة. هنعمل الشعر بشكل كروكي لأن النهاردة مش موضوعنا بشكل كبير الشعر أصلا، موضوعنا أكتر في النسب والمقاسات، بس هنقسمه بشكل كروكي عشان نبدأ نبرز الرسمة ونتخيل شكلها. احنا النهاردة مركزين طبعا على الزاوية الأمامية لرسم البورتريه بطريقة كوميك. فالناس برضو اللي لسه بتشوف الفيديو لحد دلوقتي، لأن أغلب الناس في الغالب بتفتح الفيديو أول دقيقة أو أول 30 ثانية وتقفله، فالناس دي مش هي اللي محتاجة تتعلم. الناس اللي مهتمة وعندها صبر تشوف الفيديو للآخر والشرح للآخر وتطبق، هي إن شاء الله اللي هتتعلم بعد كده. فاكتبوا لنا في الكومنتات برضو ايه الزوايا اللي انتم محتاجين نركز عليها اكتر في البورتريه. هل الزاويه الجانبيه اصعب، الاماميه، تلات ارباع؟ نشاركونا كده افكاركم عشان نعمل دروس مفيده ليكم اكتر. عملنا مكان الشعر بشكل كروكي. ممكن برضو نقفل الكتف بأي جزء بسيط كده عشان يخلي الشكل منسق أكتر.